إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا وسلموا عليه تسليما كثيرا. عسلامة يا أهلي يا أحبابي يا أصحابي، مرحبا بكم في مطبخ مقتبسات حبيبة اللي هو المطبخ متاعكم. نتمنى اللي تشاركوا مشاهدة الفيديو مع أحبابكم وأصحابكم باش تعمل فايدة على الجميع، وربي متعنا بالصحة والعافية. كما شفتوا حطيت الزيت، حطيت الفليفلة، الفلفل هذاك بلع بيت الجويد، حطيت بصل وثوم، حطيت الدجاج وزدت عليهم كعبة طماطم معجونة ملحية، معناها طماطم اللي حضرناه قيمة كعبة طماطم، وقعدت نشلوط فيهم هكاكا في الزيت بالكدا ونار معناها هادية. بعد باش نفوح باش نحط الكركم وباش نحط الفلفل الاكحل وباش نحط شوية ربح، ونخليهم هكاكا مع الزيت زيتون. ما نزيدش حتى ماء، توا ما زدتش الماء يا جماعة. من بعد نزيد الجلبانه متاعي ونحركها بالكدا في الفيحة هذيك باش تبنن الفيحة هذيك. وتتداخل في بعضها بالكدا، ونزيدها شوية التابل. وتوا بعد ما تعملت بالكدا معناتها تشبعت بالفيحة هذيك، توا باش نزيدها ماء سخون يغلي، ماء سخون يغلي نزيدو، نحركها ونخليها تطيب. هاكا شفتوهم الجنات الصغيرونين تاع فلفل العبيد، هذوكم اللي يسيبوا النكهة وهذوكم اللي يخليوها جلبانه زعره لكن فيها البنه متاع التوزويزه وعاتي شوية لون. تو باش نزيد تعرفوك الليمون متاعي، ما الليمون هذاك البلدي اللي انا عملته في الدار، مرقدته في الملح الجويد هذاك نرميه. انت كان ما عندكش هذاك حط قشور برقدان، راهو يبن ما تنجمش تصور. من بعد خديت ربع قناريه نظفته، قسمت كراس الاربع طروف ورميتهم بعد ما مرغدتهم بالكدا بالقارص، وتوا رميتهم في الصالص هذيك، في الصوص هذيك نتاع الجلبانه الزعراء بالدجاج. راهو ما نقولكمش هالريحه، راهو ريحه تفحفح في الدار، ما شاء الله ما شاء الله، شهيتكم في الجنة حبيباتي. توا طابت الجلبانه، رميت عندي جرينات فلفل جويدين هكا نتاع قبسانيه، رميتهم هكاكا وزدت رشه معدنوس. يا سلام سلم، رشه هب نتاع معدنوس، محلى الريحة يا ناس، محلى الريحة، شهيتكم في الجنة حبيباتي. البنات مرقة الجلبانه تجي واقفة على زيتها، ما تجيش تلقلق وما تجيش جارية، تجي واقفة على زيتها هكاك هايكا. شفتوها؟ حبيت نوريها لكم وهي في الوحدة نتاعها في الطنجه كيف هديت، معناها وهديت معناتها طفيت لها الغاز وهديت شوية هايكا. نقص البيخ باش تشوفها بالكدا هايك، شفتها تجي واقفة على زيتها. pourtant شفتوني هاي ما حطيتش ياسر زيت، لكن هي تقر زيتها. هذا صحن الجلبانه نتاعنا هاكا، ضو ناقص الله غالب. هذيك الجلبانه وهذا الخبيزات، هاكم التحفونات المزيانات غزالهم محلاهم. هذا من الخبيزات نتاعنا، هاكم خبيزاتنا يا سيدي بالزيت. وهذه جلبانتنا. وفي آخر الفيديو هذه دعوة خير نقولها لكم، لا يطيح بكم زمان ولا يدور عليكم حال ويجبركم المرض والبلاء والغلاء والغشاشة واللي لا يسلم منهم لا رجال ولا نساء، جل علينا وعليكم الغمة بجاه سيد الأمة. نحبكم برشا برشا، ما تنساونيش من like، ما تنساونيش من تعليق حلو يحفزني. وانتي إذا كان دخلت جديد وعجبك الفيديو تفضل اشترك وانضم لعيلتنا وفعل الجرس، و bye bye وبسلامة وإلى اللقاء.